مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، سعيد بلقائكم في هذه النشرة الإخبارية، وهذا أبرز عنوانها. الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي يفاجئ المغاربة ويعلن عن إجراءات جديدة. قبل ما نبدأ في تفاصيل النشرة الإخبارية، ما تنساوش ديروا جيم الفيديو، تشاركوا في القناة باش توصلوا بكل جديد قناة أخبار المغرب اليوم. وإليكم التفاصيل. أعلن الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي اليوم أنه في إطار تنفيذ مقتضيات القانون المالية 2023 المتعلقة بالاقتطاع من المنبع على الأداءات المخصصة للأغيار، سيتم الخصم على أساس المبلغ دون احتساب الضريبة على القيمة الإضافية المصرح به من كل ملف مقدم للتعويض. وأوضح بلوغ الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي أن نسبة الضريبة التي سيتم تطبيقها ستؤخذ بعين الاعتبار الشكل القانوني للمؤسسة المقدمة للخدمات العلاجية حسب ما هو مبين في السجل الوطني لمهنيي الصحة. الموضوع رهن إشارة الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي من طرف الوكالة الأمنية للتأمين الصحي. ومن أجل تنزيل هذا الإجراء وصرف التعويضات في أقرب الأجال، سيتم حسب المصدر ذاته التواصل مع مقدمين الخدمات العلاجية من خلال شبكة وكالات الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي لتزويدهم بلائحة ملفاتهم التي تمت معالجتها والتي يجب التصريح بالأداء الخاضعة للاقتطاع من المنبع المتعلق بها، إضافة إلى نموذج التصريح الواجب استخدامه. كان معكم مذيع قناة أخبار المغرب اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه.